السلام عليكم يا الحباب، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير خوتي الجزائريين. اليوم في الفيديو هذه جيت نقول لكم اليوم كاين discours تاع رئيس الجمهورية راح يجوزوه، ما داروش هو اليوم ماشي على المباشر، داروا في هذاك تاع المؤتمر تاع الصحافة اللي داره اليوم العالمي للصحافة، بصح اليوم راح يجوزوه خوتي على 9 تاع الجزائر بتوقيت الجزائر في كاع les chaînes خوتي. وشنو في هاد الاخر ال discours هدايا؟ هضر واحد الهضرة بزاف شابه خاوتي. على كل حال انايا عجبتني بزاف، ما على باليش نتوما كيفاش، دوك تسمعوها وتقولوا لي خاوتي. L'Algérie est très grande. C'est nous qui sommes petits. Non, c'est à nous de devenir assez grands pour être au niveau de l'Algérie. L'Algérie est très grande. C'est nous qui sommes petits. Non, c'est à nous de devenir assez grands pour être au niveau de l'Algérie. والله الله يرحم هذاك الفم يا عمي تبون، والله الجزائر كبيرة بزاف وحنايا اللي ما راناش في المستوى تاع الجزائر خوتي. هادي toujours تجيني في بالي و toujours نخمم فيها، parce que الجزائر ربي سبحانه رزقنا بثروات كبيرة وهايلة بزاف خاوتي، حنا ما عرفناش نستغلوها يا خاوتي. دوكا ما نبداوش نحكو نقول لك العشرية السوداء ونقول لك الناس جاو سرقوا منايا. المهم حنا انايا نقول حنا رانا كاع جزائريين وحنا رانا كاع ماشي في المستوى تاع الجزائر، ولازم نطلعوا ال niveau تاعنا خاوتي، نحيو هذاك التخمام ال périmé تاع بكري. لازم نستناو الدولة هي اللي دير لنا، الدولة هي اللي تعاوننا. لازم جميع واحد يدير حاجة يديرها للوطن، وقبل ما يديرها للوطن يديرها لوجه الله خاوتي. Enfin هاد الهضرة على بالي بلي الناس كاع تعرفها، وشنو طبيعة الانسان، كاين الطماع، كاين السراق، كاين الخاين، كاين اللي يخاف ربي، كاين اللي يخدم من قلبه. وهذه هي ان شاء الله يكونوا كما يقول لك الناس اللي يصلحوا اكثر من الناس اللي يفسدوا. هذا واش ندعي ان شاء الله لبلادنا، وربي يحفظكم خاوتي. اليوم كاين الخطاب تاع رئيس الجمهورية مع الصحافة، ما تنساوش خوتي على 9 تاع الليل، للناس اللي يهمهم الامر تاع بلادهم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديدة، اتهلاو خوتي. ايه نسيت باش نقول لكم قبل ما تبوجيو خوتي، الله يجازيكم مدو 5 secondes ديروا لنا like، مهمة بزاف لينا like خوتي. واللي مازال ما اشتركش مرحبا به، وشاو يستنى، رانا نستناو فيه حنايا. ولا عندك شوية وقت زيادة كاين هاد الفيديو، ولا راطيتها مازال ما شفتهاش ولا ما عجباتكش، هاي لك ال deuxième option قدامها، وما شدكمش على شغلكم. سلام.